عبابسه، مساء الخير. مساء النور. دوك تعرف تاع عايدة عبابسه ولا صليحه شقلاله؟ حيي جمهور Iconique، نحب بزاف هذا الموقع، j'aime beaucoup parce que واكبونا وتبعونا وراهم معنا ويساندوا فينا، فرحانة جدا اني جيتكم اليوم. تحبي نعيطوا لك عايدة عبابسه ولا صليحه شقلاله؟ لا طبعا عايدة، parce que اسمي الحقيقي. ما هو انا كل ما ندير حاجة، مرة بديت برابعه في الخاوه، مدام رابعه، مدام راحت مدام رابعه، ولات الملكة الحية، راحت الملكة الحية، ولات مدام خديجة ملاوي، دوك راني صليحه شقلاله. شكون اللي اتصل بيك باش تلعبي دور صليحه في مسلسل الدامه؟ اول من اتصل بي المبدعه ساره بركيمه اللي دايما، شوف، حبيت نعاود نقول هذا الكلام لانه يمكن كان تقطع في، ولكن ساره بركيمه قد يكون انا عندي اسم، ولكن هي بلورت هذاك الاسم واعطاته. كل مرة تقعد انا نحس انها تكون راقده وتخمم وش من دور تجيبوا لعايده عبابسه. هذه الانسانة امنت بيا جدا، يعني استغفر الله العظيم، امنت بقدراتي الفنية، فكانت كل مرة تبدع في حاجة ديرها لي. والدور تاع صالحه هذا بالذات ما اعطاته لحتى واحد. كاين بعض الناس راهم يقولوا هذا الدور اقترحوه عليا، لا، الدور من الاول ال casting كان معمول هي ومزاحم، الاستاذ مزاحم نوجه له تحية، كانوا عاملين له الناس المعينة اللي شفتوها كلهم بدون استثناء. فهذا الدور انا كنت حابة نديره، دور المرأة البسيطة الزوالية، كنت حابة ندخل في البيوت الجزائرية العاصمية. توحشنا لهذوك القعدات، توحشنا صراحة. هي ما وقفتليش parce que et c'est vrai أنا قد أكون ارتجلت كثير، ولكن بعلمها كانت واقفة معايا up to date، واقفة معايا بالكراسة. non، كيما par exemple كي قلت لها كلمة شقلالة ما حبيتهاش بزاف، قلت لها tu vas voir ça va donner، والمخرج مزاحم قال لا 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 لا. donc هي طبعا هي، فساره بركيمه ليها الفضل كبير وكبير جدا في انها اظهرت هذه الشخصية. كل عملت معها نجاحات كثيرة، عملنا الخاوه، عملنا قيموشه، والحمد لله. يقولوا انك خرجتي من الحوار في مسلسل الدامه. ما خرجتش خطوة واحدة من اللي كان محطوط في الحوار. هي الحوار هي أصلا معايا سارة كي تبدا تكتب، كي توصل لشخصيتي مثلا حتى في مدام ملاوي تقول لهم laissez le vide، خلوها هي. كي نغلط توقف تقول لي لا عايدة tu as dépassé les limites، ولكن ما خرجتش لحظة واحدة في زدت الأمثال parce que هي البنت صغيرة، انا اكبر منها، فانا هاد الامثال شاف، يعني شوف اي واحد اي كاتب كان صعب جدا يجيب الامثال اللي جبتها parce que sont très anciennes، انا حافظه منهم. donc ما خرجتش عن النص ولا خطوة واحدة parce que كانت واقفة معايا هي والمخرج، كان مساعد المخرج كان واقف معايا. مديتي إضافة أكثر للدور؟ الله أعلم. شوف ربنا سبحانه وتعالى يقول لك وإن نصرك الله فلا غالب لك. الحمد لله تحاربت في هذا الدور وحاربوني بزاف، وحتى هي راحوا لها بزاف، نحي العايدة عبابسة، قالت لهم لا ما نحيش، هي اللي حتلعب هذا الدور. هي اصلا لما قالت للاستاذ المايسترو مزاحم، راجل رائع، très bon réalisateur، قالت له عايدة، قال لها مستحيل عايدة عبابسة تلعب لك، قال لها عايدة اللي تهضر l'anglais وال français جايبتها تلعب هذا الدور، قالت له fais-moi confiance. وهذا هو الشيء اللي يخليني اتحفز اني اعطي اكثر لساره باش ما نطيحلاش كلمتها، باش elle a misé sur moi، voilà elle a misé sur moi، والحمد لله. واش عملتي باش تحضري نفسك لدور صالحه شقلاله؟ الشيء اللي عملته احتكيت فترة بالدلالات parce que قالت لي هذا دور دلالة، هو الدور اصلا ماشي شقلاله، دلالة تحول الى شقلاله parce que donc هي دور الدلالة. وبديت نحتك شوية نروح، bon كنت نروح استنى باش ما نغلطش، كنت نقول la Grande Poste الامير عبد القادر، كاين دلالات تما نقعد معاهم bon mais انا نشفى تاني كنت صغيرة كانوا يجوا لعندي يما يبيعوا لها الدب، donc je savais ce que c'est que la personnalité. شوف je peux jouer بحكم خبرتي في الحياة، je peux jouer le rôle تاع كياسة الحمام، la femme de ménage، الطبيب، ça ne me dérange pas parce que j'ai vécu tout ça. علاش تحول دورك من الدلالة للشقلاله؟ parce que انا جبت كلمة شقلاله tout simplement. زمان كانوا يقولوا، كانوا بزاف نساء يسموا يعطوهم des pseudonymes. الزهرة بوشوارب وعيشة راجل وحليمة تشاقلو، ils donnaient des noms comme ça. انا جاتني على تشاقلالة، ما نعرف على قلتها، هي وقفتني في الاول كي قلت له اسمع انا صليحه تشقلاله، جات قالت لي non عايدة ما كانش هذا في الحوار. هي مؤدبة جدا في حواراتها، هي كانت حاسبه ان كلمة تشقلاله، قلت لها لا لا تشقلاله ça veut dire scandaleuse. قالت لي tu es prête à prendre هي وتحملي هذا الدور؟ قلت له استاذ واش رايك؟ قال لي انا عجبتني، ضحك فيها مزاحم، ضحك فيها كي قلتها اول مرة ومشات فيا تشقلاله. هل كنت متوقعه انه دورك يحقق هذا ال buzz؟ شوف، انا ايماني بربنا ثم بقدرات ساره بيرتيما، البنت عندها بسم الله ما شاء الله عندها كاريزما، مش كان حاجة ربي معاونها فيها، انه كل ما تكتب قلمها ذهب ما شاء الله عليها. فكان عندي ما ننكرش اني تعذبت في ال tournage، تعذبت بزاف لاسباب كثيرة جدا، ولكن كنت عارفه انه رايح ينجح، mais ماشي هذا النجاح صراحة. يعني توقعت هذا النجاح، قلت كما طيموشه كما، ولكن هذا النجاح بسم الله ما شاء الله كان نجاح كامل. tout le staff était parfait، يعني مش غير لا، عند كل اللي لعبوا بدون استثناء، حتى الاطفال ابدعوا في هذا الدور. حمزة خويا ابدع فيه، tout le monde a très bien joué، donc كان نجاح جماعي وتستاهلوا لانه تعبت، surtout le maestro مزاحم parce que il a passé des nuits entières. الأجواء العائلية هي اللي خلات المسلسل ينجح؟ احتمال كبير جدا، نعم احتمال، parce que انا شخصيا يعني شوية تعذبت في هذاك المسلسل ومرضت بزاف، ولكن عمري ما اشتكيت ولا مرة اشتكيت مزاحم، parce que كي نشوفوا تعبان هكذا يقولوا لي روحي اشتكي له، نقول لهم مستحيل، خلوا المسلسل يجوز ومن بعد نشتكوا له باش يكمل خدمته، parce qu'il était dépassé vraiment، il a souffert. مزاحم يعطيه الصحه، استحمل vraiment، استحمل اللي فوق طاقته فوق طاقته، ولكن l'équipe était avec lui، surtout l'équipe de tournage، les caméramans، ils étaient magnifiques. عايدة، دخلتي للمستشفى ورغم هذا أصريتي باش تكملي المشهد. Eh ben c'était هذوك la séquence تاع اللي ضربت البنات، ومن بعد جاتني القفص الصدري ديالي نغلق، j'arrivais plus à respirer، يا انا صح نموت يا انا صح نموت، داوني للسبيطار et tout، ومن بعد ils m'ont donné un calmant et tout، bon من بعد باش عرفت que c'était le cœur، mais قلت لهم رجعوني حرام، الراجل كاري الدار، يعني la production، نحيي la production تاع التلفزيون، vraiment نحييهم تحية كبيرة parce que c'était magnifique، ils ont loué la maison، c'est des caméramans. قلت لهم والله العظيم نروح لو كان مريضه. d'ailleurs je me souviens كنت راقده في البنك ومزاحم قاعد شاد لي يدي، قلت له لا ما تخاف نكمل. كملت avec beaucoup de douleur mais كملت quand même deux séquences، voilà. وش هي الحاجة اللي عملتيها مع ابراهيم ادريس؟ كي بدينا le tournage جابوا مزاحم parce que c'est un très très bon acteur وعنده حاجة vraiment نادر تلقاها، يحفظ يحفظ، عطيلو le texte كيما كتبته له كيما. alors كي جا باش يتورني شوية مزاحم il a paniqué، parce que قعدنا وشنو وشنو وشنو. مزاحم قال لك là on va passer la journée. قلت له ما تخافش بشويه. كي حطينا الفطور بدا ياكل، il a jeté، d'ailleurs هذاك النهار j'ai pleuré، il a jeté هذاك le morceau de pizza. قلت له واش بيك؟ قلت له تحفظ؟ قال لي نحفظ. قلت له شوف نحكم les aiguilles وانت راك مع البنات، غير ندخل l'aiguille نتاع les aiguilles، la parole elle est à toi. ça a très bien marché، مزاحم était aux anges parce que هو يحفظ. قلت له شوف غير ومن بعد عطي ال cue للبنات، parce que ما نخدمش بال cue، ما نعرفش شنو ال cue، c'est-à-dire هذيك تاع donne-moi، non هذا directement ندخل. ça a très bien marché، مزاحم était content. ومن بعد جاب له السماعات باش كملنا et j'oublierai jamais. شوف كي نتفكر الحميد شويك parce que c'est un garçon magnifique هذاك حمزه، شوف قمة في الاخلاق، professionnalisme تاع vraiment، c'est dommage qu'il a eu cet accident، c'est très bon acteur. ساعدتوه باش يبدع في دوره؟ هو مبدع، هو بغض النظر عن اي شيء مبدع، بصح باش توصل له الكلام مسكين c'est un peu dur، parce que هو il a eu un accident de plateau، على بالك كان يسمع لاباس به. alors vraiment كملنا، l'équipe on était très contents، شافي كي كملنا المشهد الزغاريت والتصفاق، même les enfants، les enfants je les ai très bien briefés. la rouquine هذيك كانوا صغار، surtout كي كانوا صغار الدراري je les ai bien briefés، les petites. علاش رفضتي تمثلي في سلسلة البطحة؟ كي جابوه لي la première fois، ça fait 2 ans وقيله، وتوقف، اعتقد انه لاسباب كورونا، الله اعلم. كنا رايحين نديروه ذاك العام et tout، واللي اختارني c'était وليدي ربي يحفظه نبيل عسلي ومحمد بن داود. Ils ont dit on veut عايدة عبابسة. يلا رحت هضرت مع المخرج، راجل محترم جدا، même ايا c'est bon، ما دارش ذاك العام. كي دخلت للدار، انا شوية كنت بزاف قريبه من ساره، قلت لها: ساره، جاني دور تاع المرأة البسيطة، كنت أتمنى يكون اكتشافك، بصح واش تحبي؟ قالت لي: لا لا، travaille parce que y a pas de travail cette année، vas-y. حنا ذاك العام درنا طيموشه، il a très bien réussi، وهي كتبت الدامة où il y avait ce rôle. كي جاوني la deuxième fois اعتذرت، parce que ما تقدرش توري للجمهور دورين هما هما، و en plus خلوا البلاصة للناس ما يخدموش. الفنان على بالك مرة في العام يستنى داك الدور، donc ما نجيش انا ناخذ دورين علاه، باستثناء الاختيار الاول. الاختيار الاول خديته parce que وليدي رضا سيتي ربي يحفظه قال لي: voilà tata، شوفي، il a été très correct avec moi، قال لي: انا لو كان ليا ما نديكش، بصح مرتي حباتك. قلت له: خلاص، كي مرتك حبتني كيف كيف. اعطاني الدور تاع الاختيار الاول والحمد لله. كيفاش كانت تجربتك في مسلسل الاختيار الأول؟ شوف، مسلسل الاختيار الأول كانت من أجمل التجارب اللي عملتها من حيث التعامل مع الفنان، قمة في الاحترام يا خويا. كي دخلت لعندهم قلت لهم: انا مانيش فاتن حمام، واش دايرين؟ انا موالفه تما شقلاله وقاعدين في كوزينه وقاعدين n'importe où، donc y avait pas. Mais là j'ai trouvé le grand respect de l'artiste vraiment، كانوا قمة معايا في التعامل والاحترام، ونفس الشيء المخرج التونسي قال لهم: خلوها تقول واش تحب، تهضر كيما تحب، parce que vraiment انا شوف، انا ما رانيش فنانة اللي تقرا لي سيناريو تسنى ال cue، très naturelle، طبيعية جدا، فهمت؟ باش توصل للجمهور، باش توصل للمتفرج، ما تقدرش تقعد وراه ال cue، هاني نستنى واش راكي تقولي لي، ما نقدرش نطق بعدك. لا لا، du tac au tac، يسموها انقاذ ازمه. افرض انت مثلا ممثل وحصلت في كلمه، نرفدك انايا tout de suite. Moi je suis comme ça، je sais pas comment travaillent les autres، mais انا je travaille comme ça. علاش كل ما تهدري على النجاح تتكلمي بوجع؟ هي في القلب، في القلب. احكي لنا. لا لا، مانيش مجبورة نحكي، والجمهور ماهوش مجبور يتحمل، ولكن مريت بمراحل صعبة جدا، والمحاربة موجودة في كل مكان، وهذا إن دل على شيء يدل على أني ناجحة. لو ما كنتش ناجحة ما كانش واحد عبرني، ولكن أنا ما ننكرش أني تحاربت كثير من أقرب الناس ليا. موجوعة الآن، يعني لو كانت تقول لي دركا: عايدة، كش ما تمثلي؟ I am deeply not interested، مش مهتمة خالص. Qu'est-ce que c'est؟ تعطوني اسم، عندي اسم. خويا، انا ما نحبش الناس اللي يحبوني، نحب الناس اللي يحترموني. الحب عندي غير كيما جيت من باتنا، الاقاليم اللي كنت هكذا، on est venu en cours de route، وين ما نحبس نشرب الماء: خالتي صالحه، خالتي ما بنت عبابسه، بنت، فهمت؟ Donc الاسم موجود. اعطوني احترام نعطيكم قيمه. انا جيت تقول لي ولا يعني كاين مثل يقول لك: ما تغسلني بالحموم، ما تطليني بالحموم، ما تغسلني بالصابون. تهينيني ومن بعد تجي تعتذري لي تقولي نحبك، ما تحبينيش. لو كان جيت تكرهيني واش ديري فيا؟ هذا تحبيني ودليتيني هذا الدل، لو كان جيتي تكرهيني واش ديري لي؟ تقتليني. علاش هذه المحاربه؟ الفنان حساس، فنان راقي، الفنان كتلة احاسيس، الا ما قدرتش تعطيها pas la peine. Alors عندي هذاك الوجع تاع عدم احترام الفنان، ومعليش خلوها تهدر. يا اخي انا عطيتك فكره، دوك سمعوها ولا. عندي هذاك الوجع، oui c'est vrai. واش هي ضريبة النجاح اللي دفعتيها؟ اني كسبت حب الناس، اجمل ضريبه. انا لا افكر في الحياه، انا ما عنديش طاقة سلبية في حياتي، انا ايجابية جدا. فتعذبت في هذا ال tournage، je répète، تعذبت عذاب اليم، ولكن في المقابل لقيت حب الجمهور، c'est ce que j'aime. هادو الناس كيحبوني d'accord. Parce que يحبوني ويحترموني. Vous comprenez؟ حب الجمهور اللي شفتوه، بسم الله ما شاء الله، الله اكبر، الحمد لله. عايدة، انت ديتي قرار انك تعتزلي؟ ما خديتش قرار اني اعتزل، خديت قرار اني اخرج من ناس معينة ما نزيدش نخدم معاهم. اذا كلفني اني اعتزل التمثيل اعتزله، ولكن كاين ناس معينة مستحيل نخدم معاهم من الفوق. نتمنى لهم كل النجاح، كل نجاح الدنيا نتمناه، ولكن قرار الاعتزال طبعا اتمنى اني اعتزل، الحمد لله، باش نزيدو نمدو، ولكن ولا جاتني حاجة مليحه، حاجة تفيد المجتمع، وعلاش لا لا، mais ولا ما جاتنيش راني معتزله. لكن انت ندمتي انك دخلتي للمجال الفني؟ Oui، ماشي ندمت. اصلا المجال الفني ما كانش، je sais pas comment vous expliquer، c'était pas ma tasse de thé. انا مراة مثقفه، عم بالي ما لقيناش، الحمد لله لقينا، يكثر الله يرحم بابا العزيز اللي خلانا اسم كبار ورانا نخدموا به، الحمد لله. كاش نهار درتي تصريح وندمتي عليه؟ انا مستحيل اعمل تصريح ولا نكلاشي اي حد من الاعلامية هذه، مستحيل. ولا تهدر على نضال الجزائري وقفت معاها، ما عندي. شوف، انسى انه بنات عبابسه كامل في حياتنا ما طاقينا فنان ولا سبينا فنان ولا تكلمنا على فنان. انا هذه المرة راني حابة نتكلم على اعلامي جاب سيره نعيمه في قبرها، وهذا وجعني بزاف. المخلوقه راهي في دار الحق كيفاش، ولكن بما انه من العيلة تقريبا اللي هو رؤوف بوهالي وليدنا، شوف طاقة ناعي فله وهدر عليها ما قلنا والو، ولكن توصل الانسانة ماتت في قبرها، دارت بما ماذا اضفت انت للمجتمع الجزائري لما قلت لهم نعيمه عملت عملية تجميل؟ خلاصوا المشاكل في الجزائر، خلاصت مشاكل السكن، خلاص مشاكل بصل بصله وب 50,000 جبت نعيمه المغبونه في قبرها. هذه وجعتني، ما نخبيش عليك، وجعتني بزاف، بصح ما قدرت نقول والو، ما نقدرش نطاقيه parce que خونا تربى معانا، بابا الله يرحمه قبل ما يموت وصى علينا، بصح ما كانش لازم يعمل هذا الوسمو على نعيمه، حرام يعني، على ميته بصفة عامة حرام. كيفاش تتعامل عايدة عبابسة مع الانتقادات؟ شوف، أنا في حياتي ما الانتقادات تهمني، parce que صعب جدا. شوف، احنا عملنا 150 مليون مشاهدة، 120 140 مليون كانوا ايجابيين، لازم يكونوا سلبيين، sinon c'est trop. La perfection الكمال لله سبحانه وتعالى. فهذوك ال10 ملايين ربي يسهلهم، قولوا واش تحبوا، ديروا كيما انا، ما نتعاملش معاهم، ما نردش عليهم ابدا. نشوفهم في الاول لا لا، كنت نرد ونعيط، donc c'est fini parler خويا. اذا كاين، parce que y a les faux comptes aussi، ما تنساوش يا الاعداء النجاح، الفنانين بيناتهم عندك اللي يكرهوك ويديروا لك. Alors اللي يقدر يدير كيما انا يدير، اللي يقدر يدير ينجح نجاح كيما هذا. شوف، اذا ما عندكش انتقادات يبقى انت ما نجحتش، واذا انا ندل على شيء يدل على اني j'ai marqué le public، je l'ai marqué بكل تواضع، j'ai marqué le public، درت لهم شخصية ما كانوش déjà. دركا يعيطوا لي و est-ce qu'il y a صالحه شقلاله، est-ce qu'il y a صالحه شقلاله، mais il y a une surprise. يعجبك الحال كي يعيطوا لك صالحه شقلاله؟ تعجبني اي دور انا نقوم به، اي titre يعطوه لي انا نحملو، parce que لعبت هذه الشخصيه. كي قلت صالحه شقلاله كنت عارفه باللي اصطادو هضر عليا، donc non، ça me dérange pas، non. واش هي الكلمة اللي ندمتي انك قلتيها في مسلسل الضامة؟ هذيك شوية ندمت عليها، دوك نقول لك علاش. Parce que انا كي قلتها الحق جاتني ساره قالت لي non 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 عايده، pas question، non non، نحي لي هذه الكلمه، نحي لي هذه الكلمه. عاودتها قلت ما ديروش عليها مزقوعه مزقوعه، داروا صرخه. واعتذر للجمهور الجزائري parce que انا بالنسبة لي ما نعرفش شنو الكلمه. في مصر يقول لكم افواره، alors انا je pensais que c'était comme ça، mais finalement قالوا لي، mais بعد ولاد باب الواد قالوا لي لا لا طاطا كاع مصرخين. Donc لا لا، كانت نحاتها ساره ومانيش عارفه كيفاش ولات، parce que نحيت بدلت وقلت مسوقعه، اختك من هذه مزقوعه. مزقوعه. مزقوعه زعما. الأمثال الشعبية مرتبطة بعايدة عبابسة. Je peux donner، بصح راني نوجد الحاجه. وبغض النظر عن هذا الشيء، دوك كاع عادوا كاع يحكموا الكاميرا ويبداو يمدوا الامثال. Attendez، donnons à César ce qui appartient à César. دوك المثال هادوما انا اللي بديت بيهم. دوك عادوها، اسمعوا، صباح الخير، راح ندير لكم امثال، اسمعوهم يا ودي. ماشي هكذا، نقدر نعطيك امثال درك، عندي بزاف، بصح راني موجدتهم العام الثاني. أعطيلنا مثل شعبي. سي ما ناناش 412، حبيت تطيحني بالهضره. اسمع، هنا راك في دار صالحه، بالك iconique، c'est chez صالحه، تدخل نعطوك طريحه. ولا لا لا، نقول لك الله يعطيني 100 محنه، كل حنا تزيد في الراس عقل، parce que خدينا على ظهرنا، انضربنا كتير. زيد نعاونك في الاسئله. كيفاش لقيتي جمهورك في باتنا؟ واش نقول لكم يا واش حبيتوا؟ يا c'est dommage ماناش en direct، mais sinon non، y a rien de spécial. حبيت نقول لجمهوري بلي راني فرحانه، راني فرحتو كميه. قلت لك غير كيما جيت من باتنا، vraiment واش داروا عليا الناس، واش دار عليا، ما عم باليش باللي vraiment j'étais aimée comme ça. يعني على بالك في اقاليم صغيره، وقيلا عندك un magasin و deux maisons ولا، ويخرجوا خالتي صالحه، خالتي. وليدي قال لي: ماما، انتشرتي لهذه الدرجه؟ قلت له: اسكت. صرا كيما هذيك la petite، شحال كي نشوفها نضحك على روحي، هذيك la petite قالت لهم: مسوكه الحلوه. العالم يشوي يقول مسوكه مسوكه، انتشرت انتشرت. صرا هكذا، mais الحمد لله، الحمد لله. وش كان احساسك لما شفتي فله تبكي؟ كنت معاها. اولا هذا السؤال المفروض تسالوا السلطانه ماشي لي انا، ولكن مسكينه البارح كنت نهضر معاها في التليفون. فله ما خديتهاش لحظة بلحظه، وقفت معاها لحظة بلحظه. طبعا انا ما عنديش الامكانيات اللي تمدهم نعيمه، ولكن كنت كل مرة نبعث لها دراهمها اللي كانوا يجوها من الاوندا، نبعثهم لها، واقفة معاها. هي في البرنامج هدايا تكلمت حوالي ربع ساعة على واش درت عليها، بصح نحاول. قالت لهم: اختي وقفت معايا من ايام مصر المادي. Parce que قلت لها البارح، قلت لها: فلا، tu as même pas pensé؟ كنت معاها في التليفون. قالت لي: non، je te jure، j'ai parlé pendant très longtemps، ils ont coupé beaucoup de choses. وانا مانيش مستنيه انه اي حد يشكرني على واش درت لاختي، واللي بيني وبين اختي ما يدخل روحه حتى واحد. يكتر خير اللبنانيات اللي وقفوا معاها، parce que بنات بلادها بهدلوها في فرنسا. ففلا خلوها مسكينه، هذا وبدات تطلع، on va lui foutre la paix، نخلوها تطلع bien comme il faut. فلا c'est ma sœur، c'est la prunelle de mes yeux. فلا على جالها اللي شفنا الطيارات الخاصة والالمازات، وكي كانت الجزائر الجزائر. فلا شفنا معاها بلدان ما شفناهمش قبل كده quand elle était princesse. ودركا اي حاجة نعملها لاختي ماشي خساره. فلا لو كانت تقول لي كاش نهار عايده نحي عينيك تعطيهم لها. Elle m'appelait لحظة بلحظه. انا اللي انقذتها من la grande dépression، بل بعيد الشر من suicide، parce que جات عليها فترة قالت لي خلاص. قلت لها: فلا tiens le coup، فلا tiens le coup، je suis là. ما عنديش الفيزا، ودرت فيديو وقلت لهم بعثوا لي فيزا باش نروح نشوف اختي. وربي سبحانه وتعالى نبات نقيم في الليل: يا ربي، يا ربي اختي، يا ربي، الى ان جاها الحمد لله. بعثت لها دراهم تاع الاوندا اللي بعثوهم لها. Je remercie la directrice de la banque، عطاتهم لي avec procuration، بعثتهم لاختي. Elle est partie à بيروت، ان شاء الله تعاود تطلع. ما كناش نتمناو انه، علاش قلت لك الفنان محقور في الجزائر؟ ما كانش لازم الجزائر تفرط في صوت كيما هذا، ما تعرفش قيمته حتى يروح. فلة عبابسة مستحيل تكررها الجزائر ولا العالم العربي، هي وذكرى. كاين بعض الفنانات. Et puis ça, c'est un peu l'histoire de Johann Strauss. Je ne sais pas si vous connaissez تاع le Danube bleu. نمساوي كان موسيقار كبير. شوف، il a fait le Danube bleu. عاش مقهور هو وعيلته، مقهور الى ان مات. جا واحد شرا الفيلا ديالو، il est rentré في la cave، il a trouvé des merveilles، خرج le Danube bleu. من اكبر les chefs d'orchestre du monde، c'était Johann Strauss. Il a vécu pire que ce qu'on a vécu. بصح احنا عشنا بنات عبابسه، عشنا القهر بمعنى الكلمه. شوف اللي هو تحت محبة تبان يا دمروها، هذه مبدعة دمروها. علاه؟ علاش؟ ايا شحال من وحده في الجزائر عندنا كيما، c'est pas parce que c'est ma sœur. انا كان ما جاتش اختي اقسم بالله نقي، شوف ندير عليها ما قدرتش. يقول لك هي تجري على اختها. Comme j'ai fait pour نضال الجزائري، comme j'ai fait pour beaucoup d'artistes، comme j'ai، ما نحبش على بنات بلادي. هذه جزائريه، عيب ان الناس يرفدوها، المفروض بلادها ترفدها، المفروض بلادها ترفدها. المراة حتى شافت المدة، قلت لها في la vidéo فلا، قالت لي j'ai vu la mort، خفتي يقولوا مت مقتوله. Attendez، باش فنانة توصل، وش من عالم عرب؟ شفت كيفاش رفدوا شيرين عبد الوهاب؟ هذه كيف رفدوها؟ وعلاش احنا لا لا؟ ويزيد جمهورها يبهدلها، يزيد اعلاميين يطلعوا يهضروا على حياتها الشخصيه. علاه؟ علاش؟ كبروا بها، مدت غنت في العشريه السوداء بعلام الجزائر. الله يرحمك يا عبابسه اللي علمنا حب الجزائر. Vous savez qu'on est toutes nées à Paris. وحده بدات الجنسيه، وفلا جاها اغراءات، بصح قاولات تتنازل على الجنسية الجزائريه، قالت لهم نموت طلابه، نموت طلابه على بلادي وما نبدلش جنسيتي. احنا نحبوا الجزائر وتحيا الجزائر. راكي متاثرة كي تحكي عليها؟ ماشي بتاثر، بالعكس، انا نحس انها شخصية نموذج للمراة المكافحه. خويا، 15 سنة وهي تتعذب، elle est en train de se battre ضد المجهول. راهي تدب حيتان حيتان، واحد في بلاد برا، واحد في الجزائر. Vous imaginez quand c'est les femmes de ménage qui ont travaillé chez vous à la maison ووصلوا مناصب، هما اللي يحطموا فيك هكذا. شكون اللي ما كلاش من خير فلة؟ شكون اللي ما شربش من خير فلة؟ شكون اللي فله ما عرفتوش بالشخصيات؟ واش دارت فله؟ شكون الفنانين اللي ما جابتهمش فله للجزائر؟ جيتوا نويتوا تدمروها parce que قالت كلمة الحق. وعلى بالك علاش فله في كاع هادشي؟ على والو. جابوا لها حفلة ب 500 مليون، انا نقولها دركا وعليا وعلى اعدائي، je parle de ça il y a 15 ans. قالوا لها فلا tu prends 200 millions ou 3، قالت له ما نسرقش بلادي، نخدم باطل. قال لها ما دوك نوري لك واش ندير لك. وبدا هذا المسؤول، ما نهضرش على اسمه parce que vraiment il a payé، il a payé، ربي كبير. بدا يتعاقد مع روتانا، نحو في اللعبة وكل عام نجيبوا فنانات من عندكم، la période وين كانوا يجيبوا لكم الفنانات. Donc c'est très grave انك تنضرب بسلاحك. فلا ما نضربتش من الخارج، الخارج واقفين. لبنان، لبنان يكثر خيرها، معاودوا elle passe avec رودولف خويا، elle est en train de remonter. Alors انا فخورة بها. كنت خايفة عليها، كنت خايفة عليها. J'étais prête à faire n'importe quoi pour ma sœur. شوف، نبيع شعر راسي، نخدم عليها femme de ménage، نخدم عليها intellectuelle، c'est ma sœur. فلا شفت معاها عز ما شفتو في حتى بلاد حتى حياتي. Avec فلا j'ai connu l'étranger، j'ai connu les avions privés. كي طاحت بها من لا لا نرفدها، ماشي غير هي، اي واحد طاح بيه نرفدوه. ولكن بالعكس، قد اكون شوية عندي حتة شوية ماشي قهر بس احساس بالظلم، ولكن انا فخورة بفله. بسم الله ما شاء الله، طلعت مثل القمر. Elle était plus belle que ce qu'elle était avant. Qu'est-ce que j'étais heureuse de la voir. أنا en oubliant que c'est ma sœur. Elle a eu la même chose هي في داما، قالت لي c'est pas ma sœur، est-ce que tu es vraiment ma sœur؟ أنا كي شفتها j'ai dit ما شاء الله، qu'est-ce que c'est que cette femme qui s'est battue très fort، qui est revenue comme une poupée. طلع كنت فخورة. J'ai pas besoin تهضر عليا أنا، لا تهضر عليا، لا pas besoin تهضر. واجب واش درت مع اختي، واش درت مع حباباتي، واش درت اللي راهم في المناصب دركا. رفدتهم في مصر، وكلتهم وشربتهم ودخلتهم للجزائر، واختي عرفتهم على les personnalités راهم يحاربوا فيا حاليا. Donc c'est ma sœur، même si c'est pas ma sœur. اي فنانه، اي وحده عندها مشكلة انا نقدر عليها نديرها. Mais j'ai pas quitté فلا d'un pas، surtout ملي ماتت نعيمه. كانت نعيمه رافده شوية الحمل، ماشي حمل، au contraire، انت ماشي حمل، انت عسل يا فله، انت tu es le cœur، le fruit de ce bel amour entre ma mère et mon père. جاب لنا فله، انت فله فعلا. واش تقولي لها عبر منصة ايكونيك؟ بحق جاه النبي رسول الله، الله يا ربي ياخذ لك بحقك يا فله وتشوفيه في الدنيا. هذا هو، كل ما نصلي ندعي هذا الشيء، والحمد لله ربي ما خيبنيش في دعواتي اللي كنت نصلي ونقول لها ما تخافيش فله. انا نقيم الليل، نهضر معاها ونراكروشي ونعيط لها، نقول لها فله il va t'arriver، je lui dis، والله العظيم قلت لها فله tu vas recevoir une communication de l'étranger، والله العظيم ويعيطوا لك. قالت لي non، regarde. قلت لها ما تخافي من حتى حاجه، ربي سبحانه وقادر على كل شيء. خويا كنت نقرا عليها، على كل حال مانيش حابة نهضر parce que دوك يبداو، فنقول لها ربي ينجحك يا فله، الله ينجحك على من عاداك. وانت اساسا اي شيء راح ديريه دركا اضافه، خذ فاكهة على. مديتي بما فيه الكفاية وحطيتي اسمك بسم الله ما شاء الله، وراهو متربع على عرش الفن العربي. انت طلعتي نزلتي سلطانة الطرب العربي، ولا ما عرفولكش قيمتك يا فلا بكره يعرفوها، والتاريخ رايح يهضر عليك. فيه أعمال قادمة راح نشوفوك فيها؟ أنت تريد وأنا أريد والله يفعل ما يريد. راني معاك اليوم يا عالم، بكرة راني ولا لا لا. إذا جاني عامل يستاهل ويكون متلائم مع مبادئي وسني ما عنديش مشكلة، ولا ما كانش ما نخدمش. واش هما الأدوار اللي تحبي تتقمصيهم؟ ما نحبش نلعب دور وحدة مزوجة، ما نحبش نلعب دور وحدة متصابية. شوف الشخصيات هي شوف لو كان نعيش 100 سنة وقيلا ما نزيدش نمثل، parce que la seule اللي تعرف تخير شخصيتي c'est سارة بلكيمة، malheureusement c'est la seule. Quand elle m'a donné Khadija Mellaoui, elle savait ce qu'elle faisait. Quand elle m'a donné Tchaklala, elle savait ce qu'elle... Elle m'a jamais donné le rôle تاع وحدة. Non, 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 elle m'a toujours donné un rôle qui vaut la peine. فما اعتقدش، أنا أتمنى إني أكمل جمهوري parce que كاع يقولوا لي، ولكن ربي سبحانه شكون اللي يعاود يبلور شخصية عايدة عبابسة كيما دارت سارة بلكيمة؟ صعب، صعب جدا، صعب. سارة برتيمة هي اللي اكتشفت عايدة عبابسة. سارة برتيمة هي اللي بلورت اسم بنت الشيخ عبد الحميد عبابسة. لو كان ماشي سارة برتيمة عمري ما كنت نلقى هذا النجاح، ولا حد كان سمع بيا يكذب عليك. كنت نقدر نلعب أدوار، ولكن هي لا، هي آمنت بموهبتي وآمنت بأشياء كثيرة، ولكن للأسف كي يدخلوا بينك وبين الناس، قال لك حبيبك ولا حبيب الناس غير قطع منه الياس. أنا عطيتك مثل. Et malheureusement أعداء النجاح دخلوا بيناتنا، الله يصفي الأمور إن شاء الله يا ربي. كلمة أخيرة. مازال الحال. تقلالة. نحيي جمهوري، نحيي جيش بلادي وشعب بلادي، واحد ما ينحي لنا حب الجزائر. بالك نحيتونا، بالك نحاولنا الحق في العيشة الآدمية، حقوقنا كاع مهضومة كلها راهي متاكلة، بصح jamais تقدروا تنحوا لنا حب الجزائر من قلوبنا، و jamais تقدروا تنحوا لنا علم الجزائر، و jamais تشوفوا وحدة بدات عبابسة avec un passeport غير جزائري. حاربوا العام فيه 12 شهر، تحاربوا 6 وتسكتوا 6. حنا سلاحنا هو الله سبحانه وتعالى. دايما يقولوا لي ارفعي دعوة قضائية، نقول لهم أنا دايما نرفع دعوة إلهية، وبسم الله ما شاء الله، الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أنا أحس من جوايا أن ربي يحبني. ما نقولكش c'est pas important d'être milliardaire، ما كاينش دا مع حاجة. شكون دا مع حاجة في القبر؟ احنا بعد موت نعيمة فهمنا الدنيا، فهمناها بجد. N'a rien pris avec elle. عندك شيئين تاخذهم، افعالك ومعاملتك مع الناس. واحنا للان الحمد لله الحمد لله مظلومين. يقول لك بات مظلوم ولا تبات ظالم. احنا مظلومين بصح عمرنا ما ظلمنا حد، jamais de la vie. اتحداك تجيب لي فيديو وحده فلا تنتقد اي فنان ولا عايدة ولا نعيمه، مستحيل. Et pourtant ما اكثرهم اعداء، ماشي c'est même pas اعداء، non c'est اعداء النجاح. C'est pas اعداء يكرهونا، وكاع كلاو في دارنا وكاع شربوا في دارنا وكاع راهم. ودوك كل ما ندير عمل تقول لك على بالك هذاك الدور كان ما كانش مقترح لك، عمرها ساره برتيمه ما كتب الدور لعايده عبابسه كان موجه لحد ثاني، مستحيل. كل ما نطلع في طيموشه كاع قال لك كنا عندك الدور كان تاعنا، non. ساره كي كتبت لعايده عبابسه، comprenez alors. Mais معليش، انا اتمنى ان يكون اللي تقدر دير. كاين مبدعات اكثر منا، كاين مبدعات اكثر، كيما هذاك le petit qui a joué le rôle de نسيت اسمه، فكروني، رؤوف. تزيد تصيب هذاك الممثل تاعي وين تصيبو؟ صغيرة كبير non ما نهضرش عليه، بصح صغير خويا هذا ابداع. كريمو دراجي est-ce qu'il y a بالي كاين خير منه، بصح حتى كريمو il a fait une marque déposée واسمها كريمو دراجي، يكذب عليك. انا درت ال marque. يمات الدراري حورية، Vous comprenez؟ هذوك les petites rouquines، الصغيرة والكبيره. الكبيرة ثاني كانت بدعت، الطفلة اول مرة تمثل اللي لعبت بنتي. Bon، كاين بعض الناس يقول لك الانتقادات على نهاية المسلسل parce que il s'est passé beaucoup de choses. لو كان تعرفوهم تفهموا، ولكن يكفي انه تبعتونا طول شهر رمضان، يكفي انه عملنا 150 مشاهده. شكرا مزاحم، شكرا ساره بلتيما، الله يخليكم للجزائر باش تزيدوا تعطوا اكثر مما عطيتوا في الدامة. احنا يا عالم موجودين اليوم، مش موجودين ما نعرفوش. شكرا لمديرة Iconique, c'est une femme exceptionnelle, elle devrait vous faire une vidéo. Elle est très sympa. Merci à la petite journaliste qui a insisté. C'est une petite journaliste مسكينة مورايا طاطا طاطا طاطا. قلت لها والله غير هذه المرة غير ماشي طاطا، نبيع البطاطا ونجيك. Voilà، نحيي جمهوري، نحيي ناسي، استحملوا عفويتنا، استحملوا تلقائيتنا، ما تشوفوش منا العيب ابدا. الناس اللي راهم يقطعوا فينا عبر التواصل الاجتماعي، كثر خيركم، جزاكم الله كل خير. هاني كاتبتكم بالاسم، كاش نهار ان شاء الله ندير فيديو ونجبدكم كامل كل، والله العظيم اقسم بالله. Alors chaque fois qu'il y a, parce que attendez, dans l'histoire c'est que la majorité، لقيت منهم بزاف اللي في la page ديالي يا حبيبتي يا حياتي نموتوا عليك، وتما يقطعوا او ماشي هذه اللي كانت دير لي ودير لي في. فمعليش، الحب احساس والكره احساس، المهم انه يكون عندكم احساس من ناحيتنا. هذا شعور وهذا شعور، الحب والكره، فهمت؟ Donc واش كاين؟ حب، كلمة حب نحي منها حرف الباء، حط حرف الراء تولي حرب. فخليهم، معليش. Je vous embrasse très fort. Je suis très contente d'avoir fait cette émission. Je suis déçue اللي خلاص بكري، parce qu'ils m'ont très bien reçu, voilà. اسمحوا لي ولا مانيش نطلع بزاف في البرامج التلفزيونيه، هذا ليس الا لكثر الانتقادات. ما عرفتوش تحموا الفنان ديالكم في التعليقات، يا اما تحطوا البرنامج وما تحطوش تعليقات. يكفي les j'aime، les j'aime انا نجيب لكم بال100، بال200، بال300 الف. التعليقات ما elle sert absolument à rien, vous êtes d'accord avec moi؟ التعليقات elle sert à rien، المهم c'est le j'aime, voilà. Alors هما لا لا، ياخذوا le j'aime، ياخذوا هذوك 10 15 millions de vues، 15 K ولا 30 K، وما يحموناش من الانتقادات. ماشي غير انا، كاع الفنانين بدون استثناء، فهمت؟ Donc هذا ما كان. شكرا.